مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى نلقاكم من خلال هذا الفيديو في أحسن حال، ومرحبا بكم معايا في قناة عالمك سيداتي من فقرة manualidades. فيديو ديالنا لهذا اليوم غادي تعرفوا معايا على طريقة صنع حامل الحلوى والمناديل الورقية فقط من ورق الكرتون. تابعوا معايا مراحل العمل.
إذا مشاهدينا الكرام، كيف ما شفتوا طريقة سهلة وممتعة فقط من ورق الكرتون، يمكن لنا نحصلوا على حامل الحلوى والمناديل الورقية بتصميم عصري راقي وبتكلفة جد قليلة. إذا ما تبخلوش علينا بلايكات وبارطاجوا الفيديو مع أصدقائكم وأحبابكم. في انتظار فكرة جديدة، نقول لكم في أمان الله.